يوم الشهيد هو يوم الفرح، يوم الافتخار، يوم الإبا. عندما نستذكر تلك الدماء الزكية التي سقطت من أجل الدفاع عن أرض العراق والشعب العراقي وعن سيادة العراق، ننسر ونفرح أن للكرد الفيليين بصمة ودالة واضحة على فدائيتهم، على تضحياتهم من أجل العتبات المقدسة. وبالتالي نحن ندرك جيدا أن الشهداء أو بالأحرى درجة الشهداء لا ينالها كل إنسان إلا من حظي برضا الله تبارك وتعالى وبمحبوبية أو حب الله تعالى له، فالله يشتبيه لنفسه.